واحد الشاب ساكن في واحد المدينة كبيرة في ميريكان، مولف يتمشى بالليل فاش كيكون الجو هادئ. واحد الليلة مع ديك 3 الصباح كان غادي في واحد الزنقة خاوية، بان ليه من بعيد واحد الراجل كيتمشى، ولكن الطريقة باش كان كيتحرك كانت غريبة بزاف، كيدير حركات بحال الا كيشطح. الشاب قال في خاطرو ما يكون هذا غير شي سكران. ملي قرب منه داك الراجل وقف وبدا كيدور بشوية، الدري تجمد في بلاصتو. الراجل كان مبتسم، ولكن الابتسامة مبالغ فيها وبزاف، بحال شي واحد راسمها على وجهه. عينيه ما كانوش كيرمشوا، بقاو كيتبعوا الشاب بلا ما يرمش. داك الراجل بدا كيتمشى في الاول غير بشوية، ولكن فاش الدري بدا كيزرب باش يهرب حتى هو بدا كيزرب وبدا كيدير اصوات في شكال بحال شي ضحكه مكتومة ومسمومه. الشاب بدا كيجري وداك الراجل وراه كيتحرك بواحد الطريقة غير بشوية، كينقز خطوة طويلة بلا ما يحبس، والضحكه ديالو مسموعة في الزنقة. الشاب وصل للدار ديالو، دخل وسد عليه الباب، بقى كيشوف من العين ديال الباب. داك الراجل وصل للباب، وقف قدامه وبقى واقف تما، ما دقش، غير وقف ووجهه مقابل مع العين ديال الباب، وبقى كيشوف في الشاب اللي داخل وهو باقي شاد ديك الابتسامة المرعبة. الدري بقى شاد الباب الليل كامل والراجل ما تحركش حتى طلع النهار. ملي خرج يطل عليه ما لقى والو، لقى غير حفره صغيرة قدام الباب، بحال شي حد كان واقف تماك بلا ما يتحرك.